أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الضحى مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. ووجدك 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 ضالا فهدى ضالا فهدى ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك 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 عائلا فأغنى عائلا فأغنى عائلا فأغنى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فأما اليتيم فأما اليتيم فلا تقهر فلا تقهر فلا تقهر فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل وأما السائل وأما السائل فلا تنهر فلا تنهر فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة وأما بنعمة وأما بنعمة ربك فحدث ربك فحدث ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.